سلامات. أنا دانيال شراكة وهذا بودكاست كشاف من المركز الأكاديمي لجامعة نوتردام في القدس. بروفيسور سارين سيبي عم بيشتغل هالأيام على مشروع جديد اللي راح ينشر ككتاب باسم الكشاف أو نحن والفلسفي. الفكرة تبعت هذا البودكاست هي دراسة أفكار ومفاهيم الكتاب بأكتر عمق، وكمان نشر الكتاب وأفكاره. عشان هيك راح نسمع نصوص من الكتاب اللي ترجمت للغة العامية، وراح بعدين نفوت للنقاش مع بروفيسور سارين سيبي عن النص وما بعد. في هاي الحلقة راح نكمل نسمع نص من المقدمة، وراح نكمل حديثنا مع بروفيسور سارين سيبي عن الكتاب وأفكاره، عشان نشوف إذا هو بحد ذاته في له فلسفة معينة مع أساسات مفاهيم قيم وفرضيات. الهدف من إنه كتابة هذا الكتاب أصلاً كانت إنه أحاول أنا تحديد شو الحاجة المباشرة اللي إلنا إحنا كمجتمع فلسطيني، شو الحاجة المباشرة، وبدي إنه أحاول أستدل من الأفكار اللي وضعتها على إجابة، هي إنه الحاجة المباشرة هي نحاول إنه نحرر أنفسنا كشعب فلسطيني، خاصة الموجود في الأراضي المحتلة عام 67، من الضغوطات اللي علينا واللي بتأثر سلبا على قدراتنا في هذه المنطقة، إنه نتعاون مع سوا بشكل إيجابي من أجل تحديد خط طريق لأنفسنا اللي نخرج منه ومن خلاله من الأزمة السياسية اللي احنا موجودين فيها. شو هي حاجة المجتمع؟ على ضوء الكلام اللي انحكى بالنسبة للضغط النفسي ونتائجه، كيف بنقدر نعرف حاجة المجتمع؟ ممكن ننظر لهالحاجة ككتلة واحدة بتنظم حياة الأفراد وبتعكس الأهداف اللي المجتمع نفسه أو قيادته بحددوها. بنقدر نسميها الحاجة الرسمية أو الفوقية، وممكن كمان نعتبر هالحاجة شغلة غير ملموسة بس بنيوية، الحاجة الكامنة أو التحتية. هذا التمييز ضروري ورح نحكي عنه بعدين. المجتمع الفلسطيني في الأراضي المحتلة بطل يكون واحد وصار مجتمعين تحكمهم قيادتين مختلفتين، وهم جزء من شعب أكبر بمتد لأماكن أخرى داخل وخارج فلسطين. لكن هالمجتمعين صاروا في مكان الصدارة من حيث تمثيل القضية الفلسطينية، وأهدافهم المختلفة بتأثر على أهداف الشعب كله وين ما كان. بالنسبة للأهداف الرسمية خلال فترة الانقسام بين فتح وحماس وبين الضفة وغزة، نقدر ببساطة نختصرها بهزيمة الاحتلال عسكرياً موقف حماس، مقابل بناء مؤسسات الدولة موقف فتح. عشان هيك في تناقض بين حاجات المجتمعين: التجهيز للحرب مقابل الاقتصاد والدبلوماسية بناء المؤسسات المدنية. الآثار السياسية لهالتناقض واضحة. قنوات العمل المختلفة، الاقتصاد، المؤسسات في كل مجتمع بحددوها بناء على هالأهداف. كمان نوعية الحياة للفرد والمجتمع تتوقف على الهدف، يا إما إقامة الدولة يا إما الانتصار في الحرب. على أي حال، في اتفاق على ضرورة مقاومة العدوان التوسع إلى الاحتلال، بس الخلاف هو بالنسبة للطريقة الأفضل لتحقيق الهدف. هل هي الدبلوماسية أو القتال؟ إذن كيف رح نعرف الحاجة البنيوية الأساسية؟ الحاجة باختصار هي ضمان الصحة النفسية للمجتمع المبنية على الصحة النفسية لأفراد المجتمع بشكل بخلي عقول الناس منفتحة على بعضها وعلى التعاون الفكري من أجل المصلحة المشتركة. المصلحة نفسها تعكس حالة الفرد اللي بتأثر على المجتمع. الوضع العقلي والنفسي للمواطنين بينعكس على قراراتهم وتصرفاتهم وشبكة العلاقات بيناتهم. بالتالي المجتمع المضطرب نفسياً وعقلياً ما بعطي المناخ الملائم لتحقيق الأهداف. أي إنسان مضطرب ما بيتحكم في تصرفاته. وإذا رجعنا لمثال المجموعة في غرفة الهروب، في حال كان كل فرد من أفرادها بتصرف بأنانية، هذا بيمنع عملهم المشترك لتحقيق الهدف.
مثال تاني، أي طالب مضطرب نفسياً بسبب صدمة بيقدرش يجاوب على أسئلة الامتحان مثل طالب تاني ما تعرض لصدمة. إذا حكينا على البنية الفوقية، الأهداف العليا للمجتمع، سواء كانت تأهيل المقاومة أو بناء المؤسسات، فهي ما بتتحقق بدون تلبية احتياجات البنية التحتية، يعني الحالة النفسية والعقلية لأفراد المجتمع اللي بتخليهم يتخذوا القرارات السليمة ويخدموا المصلحة المشتركة وما يتصرفوا بانفعال بسبب ضغط الاحتلال أو الانقسام الداخلي. طيب إحنا بأول حلقة حكينا عن غرفة الهروب. تتخيل إذا أنت هلأ بقلب غرفة هروب ومعك فلاسفة، تهرب أسرع من إذا كانوا معك أنا عارف شباب من الحارة؟ الجواب لهذا هو هيك، إنه الموضوع مش إنه إذا كانوا الآخرين فلاسفة بالمعنى المهني، بس إذا كانوا الآخرين بينتهجوا النهج الفلسفي بالمعنى اللي أنا بعنيه، إن كانوا أولاد حارة أو إن كانوا فلاسفة. بقدر أتعاون مع أولاد الحارة بنفس الطريقة. وممكن يكون صعب أتعاون مع الفلاسفة إذا كانوا من الجماعة اللي متمسكين بعقائدهم بشكل صارم. الحلقات اللي جاي اللي راح نعملها مع بعض أو أقسام تاني اللي موجودة بالكتاب راح نحكي عن فلاسفة زي مثلا ذكرناه بآخر حلقة فيتكنشتاين ما كانش معروف كبني آدم اللي سلوكه ممتازي، كان بني آدم وقح شايف حاله صيح كتير. كيف أنت بتشوف التحدي هون؟ إنه من ناحية واحدة إحنا عم نقول للناس هات نشوف أفكاره، ومن ناحية تانية لما بنوصل لسلوكه بالعكس ما بدنا إياها. يعني زي ما حكينا أظن في المرة الأولى، إحنا المفروض اللي نهتم فيه مش المدرسة الفكرية أو الفلسفية للشخص، قد ما إحنا لازم نهتم بإنه نكتشف شو هي الوسيلة اللي بيستعملها هذا الشخص أو هداك يصل للفكر اللي توصل إله أو بتوصل إله، ونعاينه هذا الفكر مع غيرنا، ويكون تكون المسطرة عندنا هي إنه بين بعضينا نكون متفقين على إنه هذا الإشي السليم أو الصحيح. هلأ العلماء طبعا الذكاء شت الإنسان ما له علاقة بالضرورة بشكل مباشر، والعباقرة كذلك ما لهم يعني مش بالضرورة أخلاقهم كويسة ومعاملاتهم مع غيرهم جيدة. بذكر مثلا فيلسوف أنا مثلا بحترمه كتير اللي هو جان جاك روسو، فيلسوف الثورة الفرنسية، فيلسوف الحرية والمساواة، اللي هم قيمتين أنا بشعر فيهم إنه قيم أساسية. وبعرف من خلال قراءة كتب عنه إنه ما كانت علاقاته إن كانت مع المرأة أو إن كانت مع غيره كانت علاقات جيدة، بالعكس. ف أوكي، فشو اللي بيعنيه هذا إلي؟ اللي بيعنيه هذا إلي إنه أنا بقرأ الفلاسفة، بقرأ العلماء، بقرأ أينشتاين، بقرأ اللي بقدر أقرأه في أي موضوع، بحاول أفهم إيش اللي هم توصلوا إله بنبغتهم أو بذكائهم. بس أنا في النهاية بدي أرجع لمجتمعي، وبدي أحاول أربي مجتمع اللي بيقدر يعطي المناخ، يعطي المساحة للأفراد اللي فيه إنه هم ينبغوا، وهم يقدروا يعطوا وينتجوا، وهم يتوصلوا للنظريات تبعتهم. وهذا كيف بقدر أعمله؟ بقدر أعمله من خلال إنه أعلم حالي وأعلم زملائي وغيري وأقربائي، بإنه الطريق للوصول لهناك هو شغلتين أو ثلاثة: إنه أنا أفتح عقلي للغير، إنه أنا ما أتسرع في إصدار الحكم، ما أخلي التأثير الخارجي علي يوقف في طريق إنه أنا أتعمق في فهم إيش اللي قاعد أسمعه حتى لو من عدوي كان أو غيري. وهذا هو اللي بسميه أنا النهج الفلسفي حقيقة، هو
دائما أكون ملتزم في هذا النهج، بأنه كل شيء بدخل راسي أحاول ألاقي له العلة العقلية. كل إشي بده يطلع من تمي يطلع أيضا بعلة أخلاقية. يعني ممكن يكون أنا اللي بحكي عظيم، بس مفروض أنه يكون ماخذ بعين الاعتبار القيم الأخلاقية اللي لازم أتحلى فيها. خلينا نوضح الصورة أكتر ونشوف كيف علماء النفس بيهتموا بالحالة المرضية لهدول اللي بيتعرضوا للصدمات المختلفة اللي بتترك آثارها السلبية المتعددة على عقلية ونفسية وحتى جسم الشخص المصاب. على الأغلب الصدمات هذه محدودة الزمن، ساعات، أشهر، عدة سنوات، بس آثارها القلق، الاكتئاب، الاغتراب، الاضطرابات العصبية، الأعراض الجسيمة إلى آخره ممكن تصير مزمنة. في بلادنا علماء النفس بيهتموا خصوصاً بتأثير العنف الاحتلالي على الاستقرار النفسي والعقلي والاجتماعي عند الأطفال. بس لو نظرنا إلى مجتمعنا بشكل أشمل خلال فترة الاحتلال، بنقدر نميز بين الصدمات المادية المستمرة اللي خلاها الاحتلال عندنا، اقتحامات، مصادرات، اقتلاع المزروعات، هدم البيوت، قتل، أسر، بطش، وتأثيرها على استقرارنا العقلي والنفسي. يعني صار المجتمع في حالة اضطراب عقلي ونفسي اللي وصل ذروته في الجريمة اللي بنشوفها الآن بغزة. يعني الاحتلال مش بس اعتدى علينا مادياً، وكمان أثر باعتداءاته على استقرارنا العقلي والنفسي، وهيك صرنا نشعر بالاختناق والضغط بس لمجرد وجود الاحتلال فوق روسنا، ونحس بالإحباط عشان نقدرش نتخلص منه. كتير ناس بحق أو بغير حق فقدوا ثقتهم بالقيادات والمشاريع اللي وصلتنا لهالحالة، وصارت الأكثرية في حالة ضبابية وتضارب محاولاتنا للتأقلم والتمرد، وصار عنا قلق مزمن. الآثار صارت واضحة على كل مستويات المجتمع والناس عم بتشوفها، بنقدرش ننكر الحقيقة، وهي إنه هاي مظاهر الحالة المرضية اللي بتيجي بسبب العنف الاحتلالي بكل معانيه، لأنه فيش رؤية واضحة أو اطمئنان بالنسبة للمستقبل. أغلبية هالمظاهر هي مثال للأفعال والتصرفات والقرارات الغير سليمة الناتجة عن انفعالات الحالة العقلية والنفسية المضطربة. هيك بنشوف مثلاً في الحياة اليومية الخلافات والنزاعات على أمور تافهة بين الأفراد والمجتمعات اللي بتنتهي مرات بالاشتباكات العنيفة والمسلحة. كمان بنشوفها في التعصب للآراء السياسية والدينية والاجتماعية المختلفة، وكذلك بحالة التراجع إلى الذات الأنانية، أو في الاغتراب والانزواء، أو لما في ناس بحاولوا يفرضوا حالهم على الآخرين ويحرموهم حرياتهم وحقوقهم، أو بشكل أوسع في انهيار الأخلاق وانتشار الفساد، أو في الحكم الفردي وانفصال القيادة والطبقة الحاكمة المستفيدة عن الشعب. الاحتلال بيفرغ الفضاء من الهواء، وبنقدرش نتنفس كشعب وكأفراد، ونفوسنا وصدورنا وأخلاقنا صارت ضيقة حتى بيناتنا، ما بنفتحش المجال للآخرين بآرائهم وتصرفاتهم وحقوقهم. إحنا بالفعل بنصير زي أسرى لمعتقداتنا بطريقة متصلبة. في ناس بتوصل لليأس من مشروع السلطة الوطنية من جهة، أو من مشروع الكفاح المسلح من جهة تانية، وإحنا زي الأرجحتين اللي بدوروا في الهواء وبتصادموا مرات، لكن ولا واحدة منهم بتلمس الأرض بطريقة تخلينا نرسم خطواتنا ونوصل لبر الأمان. هذه الأعراض المرضية بتزيد وبتزيد وبتهد وبتخرب تركيبة المجتمع وصحته واستقراره العقلي والنفسي. خلال العقدين الأخيرين آخر 20 سنة صرنا فريسة لأنفسنا، وقعنا في فخ الانقسام بين فتح وحماس. الاحتلال غذى هالانقسام، هذا غير وقوعنا في فخ الرغبات الفردية والحزبية والقبلية على حساب المصلحة العامة. كمان مش عيب إنه نعترف بإنه إحنا مش قادرين حتى لما بنواجه هلأ نكبة وإبادة ومؤشرات على تهجير نوصل لشي اتفاق على هدف واضح ومشترك.
حتى إذا حكينا إنه هدفنا دولة على أرض 67 زي موقف منظمة التحرير وبدعم المجتمع الدولي، فمش واضح شو هي دوافعنا وكيف رح تكون الآثار على شعبنا داخل إسرائيل أو في المهجر. هل بتضر الدولة في مصلحة الشعب كله أو بتفيدها؟ هل بنحاول من خلال الدولة إنقاذ ما يمكن إنقاذه؟ ولا ممكن بس بنحط قدم على الأرض ونمشي بعديها لقدام لتحقيق كل حقوقنا؟ إذا الدوافع مش واضحة ومشتركة، الخطوات مش رح تكون سليمة وناجحة. حالة مرضية زي هاي مش غريبة في مجتمع مخنوق مش متفق على أهدافه ودوافعه، وبتنقصه مساحة الحرية لتبادل الأفكار، وما في بشرايينه حركة للأخلاق والعقل. عشان هيك في عنده تناقضات ومواقف أنانية ضارة ومش مفيدة. لازم نتخلص من هالمرض كشرط أساسي لتدبير أمورنا. لازم نقوي حالنا ضد الخضوع للتأثيرات اللي بتحرمنا من قدرة توجيه أفكارنا وأفعالنا بالاتجاه الصحيح. بس كيف بيقدر النهج الفلسفي يساعدنا؟ النهج الفلسفي مش حل سحري أو فوري للحالة العقلية المضطربة اللي بنعيشها، بس هو بيقدر يساهم تدريجياً في تطوير وتقوية المجتمع عقلياً وعاطفياً، ويخلينا نملك نفسنا وما نتركهاش كلعبة للآخرين. بصير إنه الإنسان مرات بفقد السيطرة على أعصابه وبيحكي أو بتصرف بطريقة مختلفة عن طبيعته الهادية. هذا بيجي بسبب ضغط نفسي أو كرد فعل على حدث أو قول أو تصرف خارجي، ولو بسبب مشكلة شخصية عنده. بس الفلاسفة الأوائل لاحظوا إنه حتى ولو كان مصدر الإزعاج خارجي، بيقدر الشخص المعني يتحكم في ردة فعله. في ناس اللي هالميزة موجودة عندهم بالفطرة، وفي ناس كسبوها بالتربية السليمة. كتير مرات في محاولة خبيثة بسوء نية لاستغلال حالة القلق والاضطراب عند الشخص بشكل يخليه ياخد قرار أو موقف مش سليم. هيك مثلا في المعارك العسكرية أو خلال نقاشات، ساعتها الطرفين بيلاقوا حالهم غرقانين في صدام مش مفيد لأي منهم. بدنا نوضح، المشكلة بترجعش للغضب لأنه حالة طبيعية وحتى ضرورية، لكن أصلها عدم السيطرة عليه. الفرد الواعي اللي عنده إرادة وتربية سليمة بيقدر يتغلب على انفعاله وغضبه ويلاقي الطريقة العقلانية للتصرف. أما الغضب ففي مجال إما للاستسلام إله أو السيطرة عليه. بس هون في فرق بين الفرد والمجتمع كله بحالة كانت عنده هالقدرة ولا لا. هذا برجعنا للتربية والتعليم والمناهج الجامعية، خاصة للنهج الفلسفي. يعني حتى لو ما كانش الفرد بطبيعته بيقدر يتحكم بنفسه، بنقدر نعطيه التدريب اللازم. لازم نتغلب على التأثيرات السلبية على نفوسنا بسبب أوضاعنا، ونفعل إرادتنا لاستيضاح الواقع والوصول لأفضل الخيارات. بنقدر مثلا نتغلب على الانقسام بين فتح وحماس لما بنفهم إنه أجا كنتيجة للعدوان. على أي حال، إنهاء الانقسام بإيدنا، وهو مش قضاء وقدر، وإنما مرض أو ضعف بسبب استسلامنا للتأثيرات النفسية المختلفة اللي بنعيشها عشان الضغط علينا، اللي بيخلينا مش قادرين نرفع روسنا ونشوف الحالة الحقيقية قدامنا ونتعامل معها على أساس مصلحتنا المشتركة. بنقدر نقول إنه بإمكاننا نعالج نفسنا ونتخلص من هالمرض من خلال التحكم بآثار العدوان المنظم علينا. نفهم مثلا إنه فقدان البوصلة بتؤدي للانقسام، أو إنه أمراض الفرد تنتقل لأمراض المؤسسات. إذن حالة الاختناق بتسبب ضيق الخلق المؤدي لضيق العقل، والحالة هاي زي الجرثومة اللي بتخلي المرض ينتشر. معناته إنه هذه هي العلة اللي بدها علاج من خلال تدريب أنفسنا لنكون واعيين لآثارها ونتصدى إلها. البنية التحتية للمجتمع تتأثر بالبنية الفوقية وبالعكس. في ناس اللي بيشاركونا في تشخيص المرض وأعراضه
ورايحين على طول لقمة البنية الفوقية لتغييرها، مثلا من خلال انتخابات اللي بتجيب قادة أفضل، أو من خلال تأسيس قوة جديدة بتتجاوز الفصائل والقيادات اللي صارت جزء من المرض نفسه. إجراءات جراحية كهاي ممكن تساعد مؤقتاً، يعني لو الموضوع بتعلق بظروف اقتصادية أو اجتماعية مؤقتة، بس بحالة الاحتلال فيش مجال للقضاء على الجرثومة اللي أكيد رح تبلش تاكل الشرائح الفوقية الجديدة طول ما استمر الخنق الاحتلالي، وحتى بزيادة مع الزمن. شفاء المرض أو تخفيفه بيجي بس من خلال معالجة العلة أو الجرثومة نفسها. لازم ندرك أولاً إنه الآثار اللي بتسبب ضيق الخلق والعقل تيجي كحالة الانفعال اللي النفس بتقدر تسيطر عليها وتواجهها، سواء لحالها أو إذا ما قدرت لازم تتبنى طريقة ممنهجة للتغلب على المشكلة. أفضل طريق هو تطوير وتقوية الخصائص، يعني حسن الخلق والعقل. هيك بنقدر نمنع تآكل الخصائص بسبب التأثيرات السلبية. الأخلاق السليمة والعقل السليم مربوطين ببعضهم، لأنه حسن الخلق بيأمن العلاقات الإيجابية والمفيدة بين الأفراد على أساس العقل السليم، وبالعكس يعني ضيق الخلق بيؤدي لفكر وممارسة بيقللوا دور العقل وبيوتروا العلاقات بين الأفراد. العبارة حسن الخلق والعقل ما بتحكي عن تخصص معين، مش زي بالهندسة أو الذكاء الاصطناعي، إنما بتحكي عن نوعية الإنسان وطبيعة أخلاقه واختياراته. وإذا كان الشخص عنده ضيق خلق اللي بينعكس على تصرفاته واختياراته، هل في مجال نفتح له طريق أو طرق عقلية وأخلاقية جديدة؟ المؤسسة التعليمية بكل مراحلها ابتداءً من الحضانات والمدارس هي على الأكيد المكان الأنسب اللي لازم يساهم في تنمية الصفات المطلوبة. لو أخذت بجدية موضوع التربية الأخلاقية والعقلية، للأسف الاهتمام بالموضوع بقل كل ما تقدمت الدراسة وصارت العلامات والشهادات هي معيار النجاح والتقدم، ومش نوعية الإنسان الحاصل عليها. هيك بوصل الطالب للجامعة وهو مهتم بس بالحصول على شهادة التخصص. إحنا بجوز نحكي علناً عن تمسكنا بحسن الخلق والعقل والصفات الإنسانية والدينية الحميدة، بس بالفعل ما بنعطيها بالنا لما نفكر عن تخصصات الجامعية والوظائف المستقبلية، كأنها هامشية أو تكميلية وملهاش دور مهم في المجتمع. إحنا بنركز على تحصيل الولد ليصير خبير برمجة أو طبيب أو إعلامي بلاقي شغل، وما بنشجعه لما بنسأله وهو صغير ماذا تريد أن تكون، ليجاوب إنسان صالح أو حسن الخلق أو ذو عقل سليم، بل ليجاوب بدي أكون مهندس أو غني. وهيك الحكي عن أهمية حسن الخلق والعقل مش جديد على أعلام ورموز التربية في بلادنا اللي اهتموا بجدية بالموضوع. الوزارات المعنية ما كانتش بس وزارات معارف، بل كمان وزارات تربية وتعليم، مع التركيز على تربية الإنسان على اعتبار إنه المعرفة كمادة هي إشي واحد، والعارف كإنسان اللي بنهض بالمجتمع وبالمعرفة نفسها إشي آخر. لازم نطور اتنيناتهم. كمان وسائل التربية النقدية مش غريبة علينا، لأنه المتخصصين في فلسفة التربية حطوا لها أسس. بس شو أهمية الفلسفة بالموضوع؟ أهميتها مش كنظرية معرفية، بل كتربية خلقية ومهارة عقلية للتعامل مع الحياة والتغلب على التحديات. هالإشي مش ناقص بثقافتنا، بس بده مثل غيره تدريب من أيام الطفولة. أما بالنسبة للنهج الفلسفي المذكور، معناته تحقيق التربية بالمستوى المطلوب في كافة مراحل التعليم، بدءاً من الحضانات والمدارس على شكل الرسم والألعاب، تدريبات الذكاء، حل الألغاز، الأشكال والأعداد والكلمات، الحزازير والقصص المنطقية، ومناقشة النصوص الأدبية والعلمية. وبعدين بنكمل في الكليات والجامعات عن طريق التدريبات العقلية المتقدمة على النصوص الفلسفية والأطروحات العلمية
ونقاشات حولها. بدنا نطور قدرات الطالب الذهنية الخلقية. منشان هيك رح ندرس أولاً موضوع المهارات المقصودة لتعريفها. المتخصصين بالتربية بيقدروا يقرأوا الموضوع كالعناوين اللي بدها وسائل لتطبيقها في المراحل المدرسية المختلفة. بعدين رح نجيب أمثلة ونماذج بمواضيع مختلفة حول هذه المهارات اللي يمكن اختصارها ب3 محاور أساسية: الوعي، المقدرة الذهنية، السلوك أو الأداء في التعامل. مع إنه المحورين الأولين بتعلقوا بالعقل والثالث بالخلق، القارئ ممكن يستغرب لما يشوف إنه المحور الثالث هو الأول منطقياً. في مرات بتسمع أفكار، يعني يا من جهة واحدة اللي بيقول أنا عارف الفلسطيني موجود تحت احتلال، بقدرش يساوي ولا إشي، فيش بإمكانيته يساوي ولا إشي لحد ما الاحتلال ينحل من حاله، لحد لوقتها الفلسطيني ما في عنده حرية وما في عنده إمكانية، وعشان هيك ما في عنده مسؤولية. من ناحية تانية في عنا كمان تفكير اللي هو تفكير نيوليبرالي هيك، إنه المسؤولية هي بإيدك، تقدر تحل كل المشاكل. وقت كوفيد كانوا يقولوا لنا بس لازم تقوم الصبح ترتب التخت تحلق لحيتك، بتكون كل إشي بإيدك وهيك بتقدر تمسك حالك. في فيلسوف جوردن بيترسون يحكي كتير عن هاي مسؤولية الشخص وكيف هو بيقدر يحل مشاكله. إذا أنا مش متأكد مين اللي صلحه مرة، بس بفكر كان سلافو جيجيك، قال له إنه هاي الأمثلة هي زي واحد بروح عند يهودي موجود وقتها تحت الحكم النازي بمعسكر اعتقال، وبقول له أنت بس لازم تقوم الصبح تعمل شوية يوغا، تعمل شوية مديتيشن، كل المشاكل بتنحل. ففي عنا هاي هيك زي اللي تعرف من جهة واحدة اللي أنا ما بقدر أساوي ولا إشي، لأنه في الإشي اللي أكبر مني، وفي عنا يعني زي كأنه الجهة التانية على الآخر اللي بتقول أنا كل إشي بإيدي. وين أنت بتشوف أفكارك أنت بهاي الشغلة؟ وين أنت عم بتشوف الشعب إيش الشعب الفلسطيني بيقدر عن جد يساوي؟ شوف، أول شيء بحب بس إذا أمكن نلغي من روسنا المصطلحات اللي بعضها اللي استعملتها، النيوكولونيالية من جهة أوكي. وكذا من جهة تانية. خلينا نتفرج على الوضع ونحاول نفكر في السؤال تبعك، وأنا بدي أفكر فيه معك. صلحني إذا كان هذا التفكير تبعي في السؤال صح أو في الاتجاه الصح ولا لا. كالآتي، بدي أقول شوف، إحنا في البلد هاي يعني داخل الأراضي المحتلة تحديدا، وهون إحنا قاعدين نقتطع جزء بس. ال ال الأمور تختلف حسب الظروف. الأمور تختلف حسب الظروف. يعني مثلا تعال على سنة 67 الحرب اللي حصلت وقتها، ما بعتقد أنت بتقدر تحمل الناس اللي عايشين كانوا في الضفة وغزة بهداك الوقت مسؤولية على حماية هذه الأراضي من الجيش الإسرائيلي اللي دخلها. تعال على الفترة اللي تبعد ذلك، وبدي أنا مثلا أحكي لك عن الفترة اللي أنا عايشتها، اللي هي وصولا للسنوات الانتفاضة الأولى. بقدر أقول لك شعوري كان في ذاك الوقت إنه الشعب الفلسطيني في الأرض المحتلة فعلا استطاع يمسك في مقاليد إرادته ويعمل شيء ويأثر فيه بهذا الشيء على العالم من حوله. هلأ التأثير كان إيجابي جدا برأيي، إن كان في داخل المجتمع الإسرائيلي أو إن كان على مستوى الوضع في الدولي. تعال بعدين الفترة اللي لحقتها وخاصة في الأيامات الأخيرة، الشعب الفلسطيني ما تحرك كشعب كيد وحدة، بس انقسم. وهذا طبعا أدى فإنه إحنا ما استطعنا لا من خلال هذا التوجه ولا من خلال المسار الآخر من إن نحقق إحنا الشيء اللي
مش كان بإمكاننا، بس على الأقل إحنا حاولنا إنه نحققه في البداية من سنوات الانتفاضة الأولى. هلأ باختصار إذن بالنسبة للسؤال، زي ما أنا بفكر في شغلات أوقات ظروف اللي فيها الناس تقدر تعمل شيء إيجابي، وفي أوقات وظروف إنه الناس يا إما بتقدرش، لا يا إما إذا عملت بتعمله بشكل سلبي لأنها مش متوحدة في عمله. بدي كمان أحكي لك إشي تاني في هذا الموضوع بخص مش الشعب وإنما الفرد. هلأ كتير أوقات هذه قصص كنت أتبادلها وتعرفت عليها حقيقة وأنا أعلم طلاب في الجامعات هون أو في جامعة بير زيت تحديدا، اللي هي تجربة المعتقل في السجن، مهم. وتحديدا المعتقل اللي هو بتعرض للاستجواب وبتفكر في النفسية تبعته والمشاعر تبعته. طبعا هو مش كوفيد المشكلة اللي عنده، مهم. المشكلة اللي عنده هي هل يعترف أم لا يعترف. واللي بيتحداه هو المستجوب المحقق اللي هو بيستعمل يعني أساليب مختلفة، منها نفسية منها جسمية، حتى يطلع منه الإجابة. وهون في بيكون صراع بين حدا هو سطحيا أو ظاهريا هو الأقوى اللي هو المحقق اللي وراءه كل جهاز السجن ومن وراءه كل جهاز الجيش، ومن جهة تانية الشخص اللي فيش وراه حدا اللي هو قاعد كذا. وهون بيكون حقيقة بحكيش في كل الحالات، بس هذه حالات أنا صدف وسمعت كتير منها في الحكي مع كتير ناس انوضعوا في هذه التجارب. بنشوفهم في حالة صراع إرادات، إرادة الشخص اللي هو بتحقق معه إرادة ومش دائما الشخص اللي هو في المكان القوي اللي هو المحقق بيستطيع يتغلب على إرادة السجين المعتقل. وبالنسبة للسجين المعتقل، كونه هو استمر في تملكه بإرادته، استمر في قدرته على تحدي القوة المضغوطة عليه، هو استطاع في نهاية المطاف أنه يثبت نفسه حر أكثر من الشخص اللي قاعد يحاول يضغط عليه. هلا ما بروحش لأسميها دي نيو ليبراليزم أو النيو أوكي. كولونيالية، بس بقول يعني ما نلغي هذا أو هذا. في حالات، في أوقات، في ظروف اللي فيها ممكن الإنسان فعلا يكون صاحب إرادته، وفينا أوقات لا. وأوقات هيك بالنسبة للشعب وبالنسبة لنا للفلسطينيين اليوم تحديدا. مثلا إذا سألتني إيش الشعب الفلسطيني ممكن يعمل، بيقدر يعمل، يعني بيقدر يعمل كتير. ولو إن سألت بقول له إنه اللي لازم يعمله إنه تحديدا شيء بسيط جدا، إنه يفتح قنوات الحوار الحر المفتوح على كافة المستويات. وهذا مش إشي مستحيل، إشي بالإمكان عمله، إنه تفتح حوار في القاعات، في المسارح المختلفة بين الناس، إنه شو اللي بدنا إياه وهل هذا صحيح هذا مش صحيح، وخلق نوع من التقارب، خليني أحكي التواصل المباشر بين الناس. طبعا الكل هلأ بيشتغل على الواتساب، مم. وكل واحد بيشتغل بس على سطر سطرين مم. اللي بيقروه في التيك توك ولا اللي هو. ولكن في حاجة إنه يرجع الإنسان لطبيعته في المجتمع هذا. طبيعته هي إنه يشوف الآخر وجها لوجه، يحكي معه، ياخذ ويعطي معه وبزماله. وأنا بعتقد هذا شيء بنقدر نعمله. حلو. أنا حبيت الصراحة هاي الثلاث المصطلحات اللي أنت بتطرحها في الآخر، اللي هي الوعي، المقدرة، والسلوك. عن جد يعني مثلا نرجع للمثال تبع السجين، وناخد هاي 3 نقاط شوي نحللها مع بعض.
الوعي تبعه وين ببلش؟ هي إنه يفهم وين هو موجود، إنه هو بقلب سجن، إنه هو كيف القصد هون؟ بتقدر تعطينا إياها هاي بطريقة ملموسة؟ هذه شوية صعبة علي. أوكي. لأنه بالنسبة له للسجين الوعي تبعه اللي توصل له وموجود هو داخله الآن في ذاك الوضع هو وعي زي ما تقول ترتب بشكل إنه صار يشعر بنفسه إنه هو جزء من حركة أوسع، اهم. حركة تحرر أوسع. بشعر إنه هو بيمثل هذه الحركة، بشعر بولائه لزملائه في هذه الحركة وهكذا. فصعب إنه أنا أفسر إيش معنات إنه يكون في عنده وعي أكتر أو إنه يطور من وعيه في هذه الحالة. بس خلينا ناخد أمثلة أسهل شوي، يعني ما ناخد حدا في درجة زي ما تقول الأقصى. جدية، yeah. وإنما في حالة عادية. إنه بطلع أنا على صورة، أنا طفل بفرجيني واحد صورة وإنه أحاول إنه أشوف قد ما بقدر أشوف في هذه الصورة قديش أنا بقدر أشوف، لأنه العدسات تختلف كل واحد عن التاني. وأنا صغير يمكن بقدر أشوف شيء بشكل بقدر أشوفه بشكل آخر لما أكبر وهكذا. آه، قصة اهم. شخصية. اهم. يعني أنا ربيت في القدس قبل 67. بيتنا كان على حدود، آه، الحدود كانت بيننا وبين القدس الغربية مفصولة بشيء سميناه وكنا نسميه شو اسمه الأرض الحرام. اهم. أرض الحرام هي عبارة عن يحسب نص كيلو، كم من متر، 100 متر، 500 متر. كانت متروكة معزولة وقد يكون فيها ألغام، فكان ممنوع حدا يخشها، لا اليهود يخشوها ولا العرب يخشوها. فإحنا بيتنا يم بيجي على الحدود هاي. فإذا كنت تقعد في الحديقة وتنظر باتجاه الغرب، مين تشوف قدامك؟ تشوف قدامك اليهود اهم. اللي هم في هذيك المنطقة اللي هي مع الشهرين. المئة شعريم، منطقة أرثوذكسية دينية. yeah. الناس بيلبسوا فيها الأسود، شعرهم بنزل سوالفهم اهم. شمالا يمينهم، طواقيهم غريبة، آه، تصرفاتهم قاعدين رايحين جايين غريبة، حتى سياراتهم وبصاتهم غريبة اللي ماشي في ذاك الشارع. فكنت أنا زملاء وقت من المدرسة يجوا عنا نتطلع عليهم ونستغرب. هلأ اطلع أنا من جهة بشوفهم هناك، هذا المشهد اللي أنا شايفه على بعد احسب 100 متر، بس أنا طلعت هناك من الدار. من الدار عندي الدار أبوي أمي عائلتي، تجاربهم السياسية، أو نظرياتهم عن اللي صار، أوصافهم للي صار. والدتي أنا من عائلة هجرت من وادي حنين اهم. في الداخل وبعدين من الرملة، وبالتالي مشتتة في كل مكان. والدي انخرط يعني وهكذا. فأنا مملة في ذهني بالأمور المختلفة عن الدولة الصهيونية اللي أقيمت اهم. على حساب الفكر بخسارة الجنة اهم. في المنظور شيت أهلي. وهلأ بطلع عليه هذه الجنة، وهذا هو المنظر اللي بشوفه قدامي، اللي هم مجموعات 5 10 15 قاعدين على الشقة الثانية. هلأ مش بس قاعدين، هم قاعدين ومتجمعين وقاعدين بتطلعوا علي بأشروا علي. لاحظ هلأ أوكي كيف مخلوطة الأمور في راسي. أنا لسه 15 16 حرب 67، فالأمور تنفتح. فأول شيء بخطر في بالي أعمله إنه أنا أنط عن الحيطة وإنه أمشي في الحرام، هذه منطقة الحرام، حتى أصل الشقة الثانية اهم. اللي هي بدي أكتشف شو هذا الغريب، المزيج بين الإشي اللي انتزع أحلام وحقائق أو عيشة أهلي، وإيش الفرق أو العلاقة بينه وبين هدول الغريبين اللي بشوفهم أمامي. فمشيت
بس ما مشيتش طول الطريق مباشرة، أمشي شوية خطوات أوقف وأطلع لورا وأحاول أشوف كيف أنا كنت أبدو لو أنا كنت واقف هناك على بعد 5 أو 10 أو 15 خطوة، وأمشي كمان لقدام حتى وصلت الشارع الضيق اللي كان في ماشارين وين كانوا هدول يوقفوا. وأنا صرت أطلع مرة تانية على البيت اللي أنا نشأت فيه والحديقة اللي أنا نشأت فيها، وبنظري على البيت والحديقة اللي نشأت فيها برضو أنا بنظر وبفكر في الأفكار عن اللي صار في 48 وال47 وهكذا. طيب شو اللي قاعد كان يصير؟ عملت أنا نوع من في هذه الحالة بدون ما أكون واعي للموضوع أنه بعمله، بس أنا عملت نوع من الاختراق خليني أقول في عقلي لكيف أنا بنظر للشيء وكيف ممكن أنا ينظر إلي ومين أنا، هل أنا الناظر أو المنظور. بقدر أنا هيك بوسع في مساحة الوعي اللي عندي للحالة أو المشهد اللي أنا موجود فيه. بس اللي بيعنيه في الوعي هو إنه أوسع أنا من العدسة اللي أنا بشوف الإشي أو المشهد اللي أنا موجود فيه اللي بشوفه قدامي. لو بدي أصغره، هذا المثال بقول أنا وياك ماشيين في الشارع، فجأة بنلاقي حركة في الشارع، إشي بتحرك، أنت بتطلع بتقول هذا هيك، أنا بقول لك لا مش هيك هذا هيك. ممكن نختلف أنا وياك، ممكن نصير نتقاتل أنا وياك، نتشاجر أنا وياك، إيش هو. بس في النهاية إذا إحنا شوي عالجنا الموضوع بين بعضينا، فتحنا عقولنا لبعض، إنه على الأقل نفكر في بقوله الآخر، ممكن نتوصل لتصور مشترك أو موحد بيني وبينه. فالوعي هو توسيع الوعي، توسيع المشهد، توسيع قدرتي أعطي أو أدخل في العدسة تبعتي أو على المشهد تبعي عدسة الآخرين، حتى أنا أتأكد أنا عدستي اللي أنا بستعملها يمكن تكون خربانة وأنا مش عارف. طب أنا كيف بقدر أعرف إن أنا ما حكيتش معك وحكيت معه وأخذت وأعطيت وحاولت شوي إنه أتيقن من إنه أنا اللي شايفه هو الشيء الصحيح. هذا الوعي. وبيختلف عن الموضوع اللي بعده اللي هو المرونة. اللي هو المرونة إنه أنا أقدر أشوف مش الصورة بشكل أوسع، بس أقدر كمان أشوف كيف أنا بقدر أتعامل معها بهذه الطريقة أو بهذه الطريقة. فهدول قوتين أو مهارتين ذهنيتين برأيي أساسيتين، اللي هم من أنا بعني فيهم في حسن العقل. حسن العقل هي إنه أولا بالوعي أنا هقدر أخذ بعين الاعتبار المشهد الأوسع، والمرونة إنه أقدر أفكر في إنه كيف أتعامل مع هالمشهد الأوسع بأكثر من طريقة، مش بالطريقة فقط اللي أنا أفكر فيها. وهدول مع بعض بيصيروا حسن العقل. وهدول حسن العقل أساسهم اللي بعتمد عليه هو حسن الخلق. ليش؟ لأنه حسن الخلق هو اللي بعطيني الإمكانية إنه أنا هقدر يكون عندي ملكة على نفسي، أضبط حالي بشكل إنه فعلا أفتح ذهني للاستماع للآخر، وأفتح ذهني لأنه أفكر في الطرق المختلفة الممكن الواحد يفكر فيها للتعامل مع المشهد اللي هي مش بالضرورة الطريقة اللي أنا فكرت فيها. يعني أنت عم بتقول إنه البني آدم اللي عنده هاي السلوك الإيجابية، عنده هاي فتح الصدر بتسميه، بفكر صدره مفتوح بمرحلة معينة بتخليه يستعمل قواته الذهنية أكتر أو أحسن. هاي أنا اللي بقوله عندك هون في شيء اسمه شرط منه ضروري ومنه شرط منه كافي. في شرط الكافي وشرط الضروري. هلا هو اللي بقوله إنه حسن الخلق مش بالضرورة مش شرط ضروري لحسن العقل. لأنه زي ما حكينا قبل النابغة نابغة وممكن يكون مجنون ولازم تحطه في السجن، مش تقعد انت وياه وتحكي. بس هو ما في شك بيكون كافي. حسن الخلق بيكون كافي
لا العقل حسنه بالمعنى المطلوب إنسانيا، مش حتى أصير نابغة، مهم. بس حتى أنا هقدر أصير أتعامل بيني وبين الآخر، وأتعامل في المجتمع، والمجتمع يقدر يتعامل مع بعضه إنه ينهض بحاله، مش بشكل فجائي أو فوري، بس بشكل تدريجي، تنميه تربيه. طب وإيش هي أفكارك بالنسبة لكيف إحنا بنقدر نطبّق هاي الأفكار، نطبّق هاي الأمور بالمنهاج التعليمي؟ يعني إحنا عم نرجع للأيامات إنه عم نطلب من الطالب يرفع إيده قبل ما يسأل سؤال، يحط قميصه بقلب البنطلون، يسمي الأستاذ أستاذ، هاي هي الشغلات والّا في إشي؟ هذه يعني السلوك أو الآداب هي جزئيا طبعا هيك اهم، من الصغر، بس كمان إلى جانب هيك وهذا مهم جدا، تربية احترامه للقيم، القيم الإنسانية. طب أنا ليش أقول له الأستاذ أستاذ؟ إمم، احترام، طب شو معنى الاحترام؟ إمم، الاحترام الإنسان أولا، احترام المكان ثانيا، احترام الظرف اللي أنت فيه ثالثا، كل هذه الأمور. فهذه الناس مجمعة عليها، يعني أنا بعتقد بشكل عام في إجماع، لأنه حسن الخلق مفروض يكون موجود، الشيء والأداب إشي مفروض يكون موجود، وشيء اللي مفروض إنه المدرسة ومن البداية والبيت كمان يربوا أولادهم عليه. اهم، هذا ما في شك فيه، بس هو مش كفاية، لأنه هو أوكي، الظاهر، أما اللي وراه هو القيم، اللي وراه هو اللي فيما بعد إحنا بنسميها القيم الأخلاقية، اهم، اللي هي بتشدد عليها مثلا الديانات، بتشدد عليها الفلسفات اللي هي فلسفات أخلاقية. كيف ممكن أنا إيش القيم تبعتي تكون، منها الإخاء، منها المحبة، منها المساواة، منها الحرية، اهم، منها. اهم، فهذه كمان مفروض إنها تتربى في الطفل وفي الولد. وأنا باعتقد هذه بتيجي كمان شوي شوي. هلأ مثلا تعال على المدارس والصفوف من الأساس، آه، يتعلموا من الأساس الأطفال والولاد، واحد كيف يتصرفوا مع بعضهم البعض، واثنين واللي هو أهم، يتعرفوا على إنه أنا بالإمكان أستفيد من الآخر بقدر ما أنا بقدر أستفيد كمان من الأستاذ. اهم، يعني يتعلموا على إنه التعاون بين بعضهم، احترام بعض، الاستماع لبعض، العمل مع بعض، ممكن يفيدهم في العقل أكتر من ما إنهم مثلا يتقاتلوا مع بعض، يصيحوا على بعض، يتشاجروا مع بعض. وإنه مش العلم بس جاي من الأستاذ، العلم برضو أنا بتعلمه منك. هذا ممكن يبدأ من البداية ويتطور حتى يصبح في الجامعات على مستوى السيمينارات، النقاشات اللي بتصير في الصف بين الناس على مواضيع، والمواضيع يعني المادة بتختلف من محل لمحل. ممكن أعلم الطالب كيف يفكر باستعمال مسائل حسابية رياضية، حتى مسائل علمية على فكرة. يعني كيف بعلمه، يعني الطالب في المدرسة كيف بتعلم شو معنات مثلا جغرافيا. اهم، يعني أنا بروح على حصة جغرافيا، أول ما باروح هل فقط باجي بافتح بقول لك الجغرافيا تعال خارطة تضاريس طبيعية، شو تضاريس؟ شو طبيعية؟ آآ هل بس أنا أحفظ هذا الإشي وأطلع أفكر إنه إذا حكم لأ، والّا إنه مثلًا آجي أنا أسأل الطالب مثلًا أو نسأل بعض إحنا شو معنى جغرافيا؟ عن شو بنحكي؟ مش بس الكلمة يعني من وين أجت، بس شو اللي بالضبط بنحكي عنه؟ آآ ونشوف يعني كيف ممكن شوي شوي يتعلم الطالب إيش الإشي من خلال الأخذ والعطاء بين بعضيهم الناس. طبعًا الأستاذ هناك أستاذ بيسيّر، أستاذ بيوجّه، بيرشّد وبيشجّع، بس إيش اللي بيسويه قاعد؟ بيخلّي الناس شوي شوي تتعلم توصل للعلم بالشي من خلال من تحت لفوق، مش من فوق لتحت. في شغلة اللي يمكن إذا بنطلّع عليها بطريقة أكتر دقيقة بالشعب العربي، مش بس الفلسطيني، الشعب العربي إنه الأهمية تبعته هي أكتر لعيلته،
لبيته. أنا بدي أقارن هاي الشغلة مثلًا مع المجتمع الغربي، ما في عندي هذا الاحترام مثل هالقد يعني بعده للأب أو للأم، بس يمكن عندي هذا الاحترام أكتر لمؤسسات دولية معينة اللي هون اللي هي مش موجودة. فكيف إحنا بنقدر ناخد هاي الفكرة إنه الاهتمام تبعي كعربي هو بيختلف، يعني عندي أنا بالنسبة إلي بيتي هو أهم إشي، وإنه أنا هلأ عم باجي باقول له لا بدي أغيّر المؤسسات تبعتك وبدي إياك تتعلم بطريقة تانية وبدي إياك تحترم الأستاذ بطريقة تانية. يعني لاحظ أنت وقاعد بتحكي استعملت المصطلح بعده، قُلت بطّل بعده إلى آخره، وهذا كان إشارة للزمن. أوكي. أوكي، فأنا لو رُحت على ألمانيا قبل 200 سنة مثلًا، راح أشوف الوضع بيختلف هناك، بيكبّوا زبالتهم في الشارع. واقع الأمر هيك كانت الدنيا في أكيد. أوروبا، كانوا يكبّوا بال بال الزباية والنفايات في الشوارع. بالنهر هناك 2 برضه ما كانش في عندهم إيمان لا في ديمقراطية ولا مؤسسات اهم. ولا كذا ولا كذا. ومش بس دول الغرب وأيضًا في آسيا ودول العالم، بس الدنيا تتغيّر من محل لمحل بدرجات أسرع من درجات، وإحنا طبعًا إحنا في المنتصف، إحنا في النُص في فلسطين، بين الشيء اللي أنت وصفته مثلًا في إسرائيل كتير أفضل. ليش أروح على ألمانيا؟ أنضف، في ترتيب أكتر، إلى آخره. تمشي في الجانب العربي بتلاقيه زبالته كتارة كتيرة اهم. في إمم. كتير من المناطق الضفة. المسألة هي مسألة وقت أوكي. ومسألة تطور أنا برأيي. آآ ومش دايمًا صحيح هذا الإشي التاني اللي حابب أقوله، مش دايمًا صحيح اللي بتحكيه بخصوص تطبيق مثلًا تنضيف الدار وعدم الاكتراث بالمجتمع على الاهتمام بالعيلة فقط ومش في المؤسسة الأوسع، لإنه اهم. واقع الأمر إنه مثلًا تعال للشعب الفلسطيني وراح تشوف إنه الاهتمام كتير أوسع تحت الاحتلال كان اهم. بالمجتمع الأوسع اهم. أكتر منه في البيت. اهم. والّا ما بتشوف الناس بتكب حالها على كذا وكذا ولا مضبوط. الإمّيات تكون في هذا الإشي، فما بيقدر الواحد أنا باعتقادي يحسم بشكل نهائي. آخر إشي باحب أقوله آآ ثقافات الناس بشكل عام تختلف، يعني إيش بيلبس، كم مرّة بيتجوّز، إمم. كيف بيحكي، إيش بيشرب بيشربش، ياه. بدخن بدخنش. ثقافات تختلف، معتقدات تختلف من بلد لبلد، وهاي بتيجي على طبقة اللي غير زي ما أنت تفضّلت وحكيت بتختلف عن الطبقة اللي إلها علاقة بالقيم الأخلاقية. يعني عندك طبقة اللي هي القيم الأخلاقية، في لفوق منها طبقة اللي هي المعتقدات الثقافية إمم. أو العادات والأساليب، العادات العادات بالضبط. ياه. والكذا. فهذه طبعًا تختلف من مجتمع لمجتمع، من وقت لوقت اهم. كذا، لتنزل لتحت على الطبقات اللي هي طبقة المعتقدات أو اللي بنسميها القيم الأخلاقية الأساسية. هون بقل الاختلاف، بصير أصعب. يعني ما باقدر أفهم مجتمع مثلًا عنده المحبة ما تختلف عن المحبة في مجتمع تاني. شو معنى الحب؟ اهم. أو شو معنى أي شيء من هذا العدالة؟ طبعًا باطبّقها بشكل تاني، بس في الأساس في زي ما تقول إجماع، خلّيني أقول، والله العدالة شي منيح، والله الأخاء والمحبة والمساواة شي منيح، وهكذا. فالإنسانية شي منيح. فهذه ما بتتغيّر باتصوّر، وبعدين تنزل لجوّا، وبعدين تيجي للمحل اللي صعب الاختلاف عليه، إنه 1+1 بتساوي 2. اهم. اهم. يعني فهي زي ما تقول مجموعة من الأفكار من تحت لفوق، بعضها بتختلف، وبدّك إذا كنت آآ متل ما أنا باحب إنّك تكون، بتقبل في الاختلافات اللي موجودة في العادات شيت الناس، اهم. وما بتعمل منها قصّة طويلة.
بتفكر إنه إحنا عم نحط أكتر من اللازم توقعات من المدارس والجامعات؟ يعني سؤالك صعب طبعا. بنحكي إحنا عن تنمية أو تربية الإنسان. تطلع على المؤسسات اللي عندنا من المدارس مثلا أو اهم. الجامعات، بتشوف قد الضغط عليها إنه وعلى المعلمة مثلا أو المعلم، إنه أوقات آخر النهار بدها تنجن اهم. ومش عارفة كيف تتصرف مع الطلاب، والطلاب بجننوها إذا كانوا أطفال يعني. آآ فبدها تتوزّع المسؤولية، تتوزّع على أولًا العيلة، تانيًا على المؤسسة الدينية، كيف بتربّيها إن كانت إسلام، مسيحي، يهودي أو اللي هو. ثالثًا على المدارس، رابعًا على يعني مستويات مختلفة. آآ بس عملية صعبة، مش مستحيلة، بس عملية صعبة بس ممكنة. آآ وبرأيي بإمكان التطوير في التعامل مع الإنسان. يعني لاحظ أنت تطلّع لورا، بدون هالمدارس، بدون مؤسسة المدارس والتعليم والجامعات، ما هو الناس كانت تتعلّم، كانت أخلاقها كويسة، كان ممكن إنه كل هذا يصير. فالإشي مش مستحيل، بس هالقد قاعدة بنتشر أعداد الناس اهم. اللي إحنا مضطرين إنه نتعامل معهم ونتعايش معهم، إنه بتنتشر الحاجة لمؤسسات مختلفة إنه الكل يتعاون مع بعضه. إن كانت مؤسسات تربوية أو يعني تعال على الجوامع مثلًا. الجوامع ممكن تكون مهمة جدًا في التربية، اهم. ممكن تكون آثارها عكسية سلبية بدال ما تكون إيجابية، والدين كنايس هيك كذلك. قُلت إنه مرّة كانوا الناس عندهم سلوك أحسن، عن جد كان هيك مرّة الوضع والّا إحنا بس من ناحية وعي، اليوم إحنا واعيين أكتر لسلوك الناس ومن قبل كنا أقل واعيين، ما كانش في talk backs وما كانش في إمكانية بفيسبوك كل الناس يقولوا لنا شو بيفكروا، وما كانوش الناس عندهم سيارات يقدروا يزمروا فيها كل اليوم. آمم يمكن السلوك ما كانتش أحسن هي نفسها، بس إنه إحنا واعيين إلها أكتر اليوم. يعني حتى من ناحية مدارس، المدارس مرّة كانت تضرب الولاد، يعني كانوا مضبوط الولاد يمكن أكتر مأدّبين ويردوا ويرفعوا إصبعهم وكل هالأشياء، بس كان يخلعوهم كَف لمّا كانوش يحكوا إشي منيح، هذا كمان كان إشي سلبي، لا، لإنه الطالب كان يفكّر إنه الحل هو العنف. هلأ شوف، إحنا مش عارف الظرف الزمن اللي بنحكي عنه والامتداد الجمهوري أو اللي هو. اهم. هلأ أنا مثلًا باقدر أفكّر بحالات اللي أنا بس باقدر أقول عن حالي متعرّف عليها من خلال القراءة في التاريخ. حالات اللي فيها يبدو لي إنه كان في نمو للشخص بشكل عام سليم، آآ مع وجود جوانب سلبية إلى جانب ذلك، بس في النهاية تكون في المجتمع السلوك شيء الإنسان الفرد أفضل، أو في درجة من الجودة اللي هي مثلًا أكتر من اللي موجود في مجتمعنا اليوم في وقتنا الحالي أو في هداك المجتمع نفسه. آمم بالنسبة إذا كان يعني ممكن معك حق إنه طريقة ما إحنا بنعتقد إنه الإشي أحسن أو أفضل بيختلف مع الزمن. آآ هذا سؤالك مهم جدًا، بس أنا بافترض إنه زي ما أنا كنت أحكي قبل، إنه ممكن إحنا نختلف على مثلًا شغلة زي شو هو السلوك الأفضل في هذه الحالة، اهم. بس اختلافنا بيكون مبني على اتفاقنا بشو إحنا بنفكّر أو شو القيمة اللي إحنا بنعطيها للإشي اللي هو السلوك العادل. إحنا بنختلف مثلًا ممكن إنه إذا كان أدخن قدّام والدي
مهم. إشي كويس ولا مش كويس، بس نتفق إنه هذا الاختلاف بيناتنا هو أصلا مؤسس على اتفاقنا إنه التعامل مفروض يكون ياخد بعين الاعتبار كيف أنا أتصرف قدام الوالد مثلا. يا ومن نختلفش لو بين بعضينا لو ما كناش متفقين أصلا على إنه السلوك أمام الوالد يكون إشي محترم. خليني أخلص مع سؤال اللي راح يجي من الطالب نفسه. خلينا نقول راح يجي يسأل إيش شو بدي بهالشغلة هاي، أعطوني إشي بكرة بطعميني خبز. إحنا بنيجي بنقول له لا إحنا بدنا نعلمك مهارات معينة. أنت عم بتقول في مهارات، اللي إيش هي هاي المهارات؟ يعني حزازير، شوف هو بدك أنت تسليه للطالب، يعني يجي عشان يتسلى. هلا هو كل العلم لازم مفروض يكون تسلية، مهم. يعني مش بس المهارة الفلسفية أو التفكير النقدي. في أي حصة مفروض إنه يكون الجو جو اللي فيه تحدي، يخلي الواحد مهتم ياخد يعطي مع الآخرين، مع الأساتذة، مع الطلاب التانيين. يطلع الطالب مبسوط في الحصة اللي كان موجود فيها. هلا تحديدا التمرين أو التمارين في التفكير النقدي أو الفلسفة، النهج الفلسفي، المهارة هاي مفروض هيك يكون إنه يتسلى. سلة. أوكي. نعم، هو مش راح يجي يقول أنا والله النفع هو راح يجي وينبسط لأنه متسلي. أوكي. فأنت وين تقدر تسليه في الأسئلة اللي بتعطيه إياها، وتضلك أنت واعي لإيش اللي بزبط قاعد هون وبزبطش هون، إيش مع هذا الطالب، إيش لا مع هذا الطالب، مع هذا الصف ومش لا مش مع هذا الصف. بس أنت لو بتبدأ من البدايات، من البداية كيف الطلاب بيلعبوا مع بعض، شو الأشياء اللي ممكن ألعاب اللي يلعبوها اللي منها ينموا مهاراتهم مع بعض، شو بتقدر تعطيهم وظائف اللي هي جمعية مثلا حتى يقدروا يشتغلوا مع بعض، يجوا يعطوك كمجموعة مثلا أجوبة على هذا. وهذه بتطلع لتوصل على مستوى الجامعة على سبيل المثال، مهم. إنك تعطيهم نصوص اللي هي مش بالضرورة من اختصاصاتهم، اللي بس يقروها ويفكروا، وتتحداهم بالصف، مهم. وتخليهم يرجعوا لك، تخليهم يضطروا يسمعوا شو غيرهم بفكر. فعلى كل المستويات انت قاعد بتسليهم، والهذا المهم انك تسليه، وانه بهالطريقة هو بيصير اكتر قادر على انه يفهم او يتطور عنده المسلك شيت حسن الخلق مهم. وحسن العقل. هلا لما يتخرج راح يكتشف، مهم. وهو تعين طبيب أو مهندس أو مدير أو إنه هو أصبح عنده قدرة هائلة على حل المشكلات حواليه إداريا وغير إداريا. وراح يكتشف بالتالي إنه وضعه أو مكانته في سوق العمل راح يرتفع كثيرا. Yeah. بس مش ضروري تقول له هذا الحكي هلا، قول له بس أنا بدي أسليك. طيب أنا شخصيا تسليت كتير بهاي الحلقة. شكرا كتير. شكرا لك. بدنا نكمل مرة جاية. شكرا. أنا دانيال شعكة، وهذا بودكاست كشاف من المركز الأكاديمي لجامعة نوتردام في القدس. أنا بعزمكم تشاركونا بأفكاركم، وإذا بدكم تعرفوا أكتر عنا تفوتوا على موقع jerusalem.nd.edu.